السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى انكم تكونوا في احسن الاحوال يا رب. اليوم صوبت هذا المشروب هذا للوليدات اللي تيكحوا، اللي جاتهم هاد النزله. ما كاينش شي واحد اللي ما جاتوش هاد النزله في الدار. فصوبت لهم واحد المشروب اللي كيقضي على الكحه صراحه، ومفيد للمناعه. فاش صوبته قلت علاش لا ما نشاركوش معكم. غادي نعطيكم المكونات اللي فيه، يعني جد جد سهل، يعني دغيا تصاوبوه لوليداتكم، هكا عطيوه ليهم في الليل يشربوه عاد ينعسوا، حتى يكونوا غاديين ينعسوا عاد عطيوه ليهم يشربوه ضروري البنات. فهو جد جد مفيد، ومقاديره بسيطة جدا في متناول الجميع وموجودة في كل بيت. فأول حاجة كتاخدي سكينجبير طري، غير طريف صغير. بالنسبة للمرأة الحامل ما تاخدوش، يعني تستغنى عليه. طريف ديال سكينجبير طري كتحكيه مزيان، كتزيدي عليه معلقة ديال العسل الحر، كتزيدي عليه قطرات من الحامض، نفس هذيك الحامضه كتقطعيها في هذاك المحلول، وكديري الخرقوم البلدي، يعني اللي كنطيبوا به، ما ديروش داك اللي ملون، ديروا اللي كنطيبوا به. وصافي البنات كتزيدوا عليهم الماء طايب، وكتبقاو كتخلطوا بحال هكا مزيان حتى كيتجانسوا داك المكونات. فجد جد فعال، ويعني دغيا كيوجد، ما كيطلبش منك واحد الوقت كبير، وساهل. وعطيوه للوليدات منين يكون هكا فيهم النزله ديال البرد، عطيوها لهم يشربوه في الليل قبل ما ينعسوا. فمفيد مفيد جدا للمناعه. كما كتعرفوا السكينجبير عنده فوائد كبيره، وكذلك الحامض، العسل، يعني هاد المكونات كامله عندها واحد الفوائد رائعه للكحبه او للنزله ديال البرد. فصوبته قلت علاش لا ما نشاركوش معكم. هكا دغيا دغيا نقول لكم المكونات ديالو، وكنقول لكم صوبوه لوليداتكم، احسن ما تبقاو كل ساعه تشريو لهم السيرويات ديال، يعني ديال لي فارماسي، صراحه ما تينفعوا حتى شي حاجه. كتعيا ويشربوا فيهم والو، كتبقى الكحه هي. فانا استعملته لبناتي صراحه نفعهم بزاف. كنبغي نقول لكم بصحه وراحه، والى وصفه اخرى ان شاء الله، واي حاجه كنجربها كنبغي نشاركها معكم باش الكل يستافد. خليتكم على خير، والى وصفه اخرى ان شاء الله وفيديو جديد.